طالبة دعاء حمد، أنا أدرس في مدرسة الدرجة الابتدائية المشتركة ب. الحياة جميلة في غزة ولكن فيها شوية صعوبات مثل الحروب. لما تيجي الحروب أنا بخاف منها وبتأثر على دراستنا وعلى مستقبلنا. اسمي الطالبة إليا عبد العزيز، أنا أدرس في مدرسة الدرجة المشتركة ها. مادتي المفضلة اللغة العربية. الحياة في غزة جميلة جدا ولكن صعبة لأنها تنقطع الكهرباء ويوجد حروب في غزة، وأنا أخاف عندما يصبح حروب. ورسالتي إلى المسلمين الذين في بريطانيا، أنا أشكرهم ولكن نريد دعم أكثر مثل المخابر والساحات لنلعب ونتمتع بحريتنا كما يتمتع بها أطفال العالم. أنا اليوم اجيت أستلم شهادتي، واليوم هذا أنا أخذت الشهادة، كل هذا بفضل معلمتي.